الحمد لله الأكبر الذي خلق الإنسان وكرمه وعلمه من البيان ما أجمع فسبحان الذي لا يحصاهم امتنانه باللسان ولا بالقلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لا يسمعه أحد من هذه الأمة اليهودي ولا النصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ولزمت به اذا كان من اصحاب النار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من وَوَلِدِهِ والناس اجمعين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الايمان بضع وسبعون شعبه فافضلها قول لا اله الا الله وادناها اماده الاذى عن البريق والحياه شعبه من وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامه. ومن يسأل على معسر يسر الله عليه في الدنيا والاخره والله في عون عبد, عبد ما كان العبد في عون اخيه. وقال تعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم.